بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. سبحان الله. سبحان الله. كما بدأنا أول خلق نعيده. سبحان الله. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. الله. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. الله. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. الله. إن في هذا لبلاغا إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. الله. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
صدق الله